السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. BSPBC معكم. اليوم رانا في قسنطينة، exactement بلاصة هذه سميوها مدينة جديدة. Donc درنا montage cabine de douche 100% PVC italien. Donc هذه في l'accordéon، هذه transparente. Donc كاينة في ال blanc، كاينة blanche وكاينة transparente. هاي transparente. Donc par manque d'espace، هو واش كان داير مع الاول؟ Donc كان داير زجاج، كان جاي هكذا L. Donc شغل l'espace كان ضيق، voilà، parce que علاه البيبان، je sais pas كيفاش داروها لكم، coulissante كانت coulissante لا تفتح. Coulissante. ها coulissante، voilà، coulissante، واللي اسمها la moitié منا ومنا elle est condamnée. Donc عنده l'accès donc صغير. Donc ب l'accordéon، donc كمل هذا لها direct هكذايا، شغل douche italienne ودارها direct. شوفوا l'espace اللي حكماتو بال côté، يا ربي شوية برك، voilà، الباقي كاع espace libre، منا كاع espace libre. Voilà، c'est léger، c'est pratique. Donc حاجة solide، même si واحد لو كان يطيح عليها، donc هي تقدر تتعوج mais ما تكسرش. Voilà، تتعوج complètement لهنا ولا لهيه، mais تعاود تولي بلاصتها. Voilà، c'est un produit italien. Voilà، donc السيد واش دار؟ Donc خدا une photo la partie اللي حيدير فيها الباب، عطاوني la mesure، la largeur شحال فيها من تحت، وزادوا طلعوا ب 285، زاد عطاوني la largeur شحال فيها، بعثوهم لي في الفايبر، درت لهم devis، تفاهمنا وجيت خدمت لهم. ودوك نشوفوا رايو واش يقول. واش رايك؟ C'est formidable، يعطيك الصحة. انتم شفتوا هذا، واش شفتوا اليوم؟ شفتوا غير في la page sur photo برك. Sur photo. Voilà، est-ce que واش كاين sur photo واش كاين هنا c'est كيف كيف. C'est réel. يا خويا très bien، بالصحة والهنا ان شاء الله، ومرحبا بكم عند BSPVC. تحبوا تزورونا، زورونا في la chaîne YouTube BSPVC et décoration، راكم تلقاو تما toujours les vidéos وين رحنا كاع خدمنا، surtout وين كاين des erreurs ولا الانسان باش يعس روحو باش ما يديرهمش. En même temps des fois l'exemple ياخذ نظره، l'exemple surtout اللي عنده la même surface كيف كيف، ياخذ نظره déjà la disposition، وين يدير لافابو، وين يدير la douche italienne وكلش. Donc مرحبا بكم عند BSPVC، وان شاء الله نكونوا دائما في رضا الزبون. ربي يعاونكم وربي يوفقكم ان شاء الله. يعطيك الصحة شيخ، بارك الله فيك. السلام عليكم وعلى خير.